سلام يوتيوب لما عتر ما بقال فيديو ما تيناكم أنا ري خاص حق بارتي فور حيثنا لكم ما تينا لنا سبسكرايب لنا لايك مقواري ترسعوكم نا فيديونا. Let's kick the Fanta. Not fast. Let me teach you how to do it. Fanta. It's nothing to me. Let's go, let's kick it. Let's flog the Fanta. Let's go. Let's kick the Fanta. زي قون كتكبر تكبير كازرا هاي مقبار دي ترخبا نقطع الفيديو نالبا نخد اي كم دي اي تقبر كم تتقبركم عراقتكم قرام تتقبركم دمانا ومشارهم قاري يترسعكم سابسكرايبنا لايكم قاري يترسعكم نقطع الفيديو نالبا نخد اي ورجلا الى عدوان بگو که گل نفر كم جاي لا تكفي لا معك كم جاي لاك اي كتورنا بعد إلك سريدك كم تغيراتك الله هذي دما بعدتها من أوردالك تقلبت إلك تسألك غيرك نكتر بيان من غير أي كمنا كمنا يبدو فيديو كم دياسيلا ني بحكي كم دياسيلا بعد انت تقبر كتسم لي الكعبة عن تقسم بالكاتر فيك حوي وجه حوي بذبني بين حريقكم كودكم تراكم تحمطوا له هكذا البيان ما نخيد بسحاق مالتي كم دي إلا ده بحكي كم دي إلا بعد تقطعت الوانش في قصة عين خاطر واقع خاملتي وايد يا سناي بحكي يا حكي يا تقبايا لا قطع بنا ما نخش سبسكرايبنا لايك مقاري ترسخنا عرفتكم دما شير مقاري ترسخنا كذا بنا كرشيت ولا لا بحكي كم بيازيلا لا بحكي على زارات أنا ترى إذا عندنا ما نجي بعلم يوم جالس كاسدنا نفس حاجة غيره نا بيب تبرم لا أسكريم قلمت يوم ساي كم بياني بحكي نكتر بنا رمان غد أي كبرنا حبيبنا كم جاي كبرك عايز سامعني بيب لما لسه حبيبك كم أبيلوا نكتر بنا رمان غش سبسكرايب لنا لايك مقواري ترسعهم كونتينيو أي تغ دبل كان تمر دال كان نيل كان بقى حنت قول عايز له عبس هذا ودي حتى جقنا وقيها خميس ولت يا با أي تاي توقع لك خميس ولت يا لك خميس ولت وا خمي غير خرا فليتك بصر قال جزاء انت ياي بعلي لو ما عندوش بعلي خو صيب لك بصر بل تدا ما ازا تدا الك تفلط عندك وي فلط زندا ما زندا الك اخذ حكاي حزي خيرك حسكانا اش بقى مصخو أي إذا يا متين يا عبس هذا ودي إذا يا متين
من داشم كذا قالي جيري قالي جن ودي تفلت بسرعة يفلت بولو زمدكي زخانة سيستم اللتني زخانة سيستم اللني زودي كيسك واي فاي طيق هنا يفوت طيقو يا نعس كان قرلك لا معك دي لا اي واي فاي قال قدا توالك كس كم غير نايدق واي فاي فولتين نايدق ندقري ويتوتن قال قدا لي توالكن دقنا وتاخذ يا غنا يتحسوا غنا قطال فينا دما نخد لمين يولي تروح ما تروح قبر يا اخي دعداقك كغزن باي لمين لنا لمين اتحلو ما تجمرنا ترحلهم حشش عينات اتهم يقرم نعم شطوه ويلي زوداي لمين لمين حنش شرخ لمين اولا معيو ابيلو وا حيخون انكم في جرنا يرادي صوي لي من خدحر غزانا انت انسيين ها لنزن هنا تخيل هيا موزودي حدث للتبرهن قلي قناحا قزين دو للتبرهن حدث بس قزين زلو مو قزين زلو هو زودي اها بزا خينا انتي بقى ها زودي قناحا ها حقا ما بمتلخا صح قدير انا ما مسحيه تعيي وحيد حاده كندا اي زودي كندا كم حسكالي تفلتي وحيدو ابدي انت ما تندانا زي انت رانا نقرو كندا وسخني وحيدو وحيدو قنيسناي كم تغدا واي زودي سويدا زي اخ غزكا زي الخخف زر زودي ورا بدا ما بخندا يوتك انا حنت لمي خندا يا قيلو قهم بميلا حنت لمن اسات قشي هاي زودي ها ما نبغى مش حنا حنطش اوه لما خلنا لا عقم جادي لا واي عين خريخة لمنك كم دحريت كذا دم سخاي لمنك سرقتك وندمي كم غير قال انا ذر نخدم انا ذر فيديو انا سبسكرايب لايك وقاري ترسمه كذا فيديو وعبد عن مسخا ناوتو تشا ريستورانت انكو عبد عن صقمني دي اي من مسح انت هناك زولع عبرت اي زغد اندليخا اشي مع كورفي تقوليتو ما عرفت لو تتقسنيكا بس ما تاسخيو لعني كان لي دمو تنستنجوالن يتكا اوي ما دريت عربي جهني حبشا نغير كالي ريلن ابني حبشا تلي خدماني حنت دمو مسكل تدكا از مصت نتكا واي لا دمو داني حبشا دبتانجو امصايا اي برازر يتنستنجو تودين حنت دنجلن جوقرا واي كم ديالن كم ديال عينت فيديو يا نمنا تشاينا مقبس ترشتان جوكتي بلا ترشتان جانوا انتو حكي اغنا انتو انتو العشاينا انتو يتبلعو هنا قطال فينا لما نخدي نو حقوسك فازر حقوس كلاتنا تايترخيو حد غداي كاو كلاس سواريري تشلودا الى هنتام تبارير كاس انت نقول له قوتها زغور قلعي كاو كلاس سوارير كاس حقوسك كاتلن الو حقوسني ديل كان حقوس تمنى تقوا لو ما انت غير كتواركا تحتتاتن مليسنا تشلودا الى تايلاني حطتك كاو اكسازيت بلاتني نقول كلها تشلودا الى حد غداي كم يا ما يتباركا اسكلك سمعك A B C D E ايوه ايوه كل ما نايزيد كل ما حلودي ازرا زي بر ترى يا قتلي ودر رايري خارو ابي سد حدا تغلطوينكا ابخا ولا قتلك يا خولي تردي عندك عندي نقطع الفيديو ما نخش سبسكرايب لنا لايك بقاري ترسخ انا ذر شنو ها جوس النيا هذا شنو هو عركي زي جوسيا وعدا جبت شدينه شنو هذا ارجل لها من عيد اولك انت جوسي يزني رايندو شدي يدي لك الله قدر ام زين طعمه ما كرع بتدلي هذا الو اتو ابيت تشنتي يساتي خمو تمسكنك انكو عقداني يفسس كله شنت ذاك سيدي غاستمسكنك انكو عقداني يفسس كل تلغا كل هاي لفسك لغا بتطيق لغا وندبي نكت الفيديو ما نغيد انا ذر الو
أنت سامع أنا بالحسن أنت أنا إذا علم نجار كوتش أنا قلنا منهم تعملنا كالن هاي نيدي حد نجار أي سمع خندها أنت هاي تاك سمع جميرة ماكو أنت هاي تطور النت نكسلام دي لا تقرت جميرة لا سلام دي أي أنا دي حكم دي سمع خيا خط صديق كان لها نكتب الفيديو ما نغيب أنا ذر فيديونا نقطة سبسكرايب لايك مقارنة ترسعوا نكتب ما يفقد لك نسخنا عركة كم ديرك هتزارب يا سمعنا فقري دحرج بزعبة عركة كم ديرك تزارب ونحركوا إنك دحرجنا بتليفونك الدولي كتصمت زعركة بزعبة إنت هتبقى تانيها زعركة خاص كني قصبقوا يتبلم تانيها يا ناس قودي مني قودهم تعبكم كم تعرفناهم هذا ما عاركهم كم ذي عاركهم كم ديروا زربشكم الشر مقارنة ويترسعوهم هاي لما عند فيديونا زودينا لنا بارت 5 كساحنا لكم نمس سبسكرايب لنا لايك مقارنة ترسعوهم دحنا قولنا